السلام عليكم. اليوم جبت لكم حكاية باية. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. أنا هي باية اللي عاودت ال BEM تاعي زوج خطرات، والمرة الثالثة كنت باغية نبدل l'école، قريت فيه شهرين وعاودت حبست. الله غالب، كان راسي خشين واللي دارها لي على القراية. قعدت في الدار قريب 5 شهور، سمانيت على باطل، ودايما عندنا الزقا في الدار والحس في الدار. يما جاية شوية متسلطة الله يهديها، وبابا هنيني نهنيك، وخواتاتي كل وحدة عايشة حياتها. هذه هي الدار اللي ما عنده كبير ما عنده تدبير. حتى واحد النهار جات ليا بنت عمي رايت عليا، قالت لي يا بايا علاش ما ديريش stage l'informatique bureautique، راهي شايعه وكاين فيها خدمة. وكما كان الحال حوست على هذا stage وين يديروه، لقيته غير بالدراهم. هدرت مع يما باش تخلص لي، قالت لي ما عندي ما خلص لك، شوفي باباك، بابا مسكين ما عندوش. ومن بعد جداتي جبدت واحد اللويزه باعتها وقالت لي انا خلص لبنتي. وكما كان الحال الله يرحمها جداتي في ديك الرقده خلصت لي stage تاع l'informatique وقريت 6 شهور، ديت الدبلوم وبديت نحوس على خدمة. وين ما نروح نحط ال CV يطلبوا مني الخبرة. حتى واحد النهار في ال librairie وين ندير دايما فوتوكوبي حكمني هذا محمد الامين، قال لي زين كيما هذا كامل ما لقاش خدمة. قلت له راك تشوف هذه هي بلادنا. قال لي روحي ليا نهار الاثنين جيبي CV تاعك وكواغطك تصاورك ونديك عند واحد صاحبي وباذن الله فيها خير. سقسيته قلت له هذا صاحبك واش عنده؟ قال لي رواحي وقلت لك فيها خير ان شاء الله. وكما كان الحال فاتوا هذوك الايامات، الحق الاثنين وتلاقيت بها 10 ورحنا عند صاحبه هذا عنده auto-école. شافني صاحبه قال له ما شاء الله تبداي غدوه عندنا شهر تتعلمي ونقلعو في la paie تاعك. انا فرحت طرت من الفرحة، ça fait plaisir. خرجت من درت ديبلوم ولقيت خدمة، حمدت ربي وشكرته. ومع الايام ولا كل ما تلحق هذيك 3:30 4 غير قريب نخرج، يجي محمد الامين من جهتي ويعرضني يحللني ارواحي معايا الكافيتيريا ولا salon de thé ناكلو حاجة خفيفة وروحي لداركم. مرات ما نقبلش، مرات نروح، وهي الايام تفوت والفنا بعضانا والعلاقات طورت. ومن بعد ولا يخرجني معاه، وكي نخرجوا للبحر ولا نتلاقاو بصحابو تما، وصحابو جايبين معاهم تاني البنات وكامل صغارات. فات العام الاول هكذاك، العام الزاوج وقعنا في المحظور. عصيت ربي ولقيت روحي enceinte معاه. شهر الاول retard، شهر الزاوج حكيت لوحدة حبيبتي قالت لي يا بايا ديري test. كي درت test de grossesse لقيت روحي enceinte. نشفت الدم نشف مني، يا ربي وش ندير. نشفالها كي اليوم على 7 تاع العشية رحت نجري ليه، صارحته قلت له شوف راني enceinte منك ما كاش واحد اخر. هو قال لي دبري راسك طيحيه ولا قعدي، déjà انا مازال ما درتش situation لحياتي وما رانيش ناوي كامل نتزوج. وليت نبوسلو في رجليه نحلل فيه، ما لقيتش حل. coupa عليا تليفون 3 ايام ما كاش، كل ما نعيط مغلوق. تفكرت واحد النهار وانا وياه في الخرجه فوتنا على واحد الدار، قالنا دقيقة ننزل هذه دار اختي. رفدت روحي ورحت لدار اختو وطبطبت عليها، حلت وش راكي وش راكي شكون انتيا؟ قلت لها انا صاحبة محمد الامين. عنقتني ولا تتسلم. انا عنقتها وليت نبكي نبكي نبكي. قالت لي واش بيك واش كاين واش صرا بيناتكم؟ دوك تتفاهموا. عم بالها كاش ما دابزنا برك دبزه خفيفة. حكيت لها واش كاين، انخلعت. قالت لي يا لطيف وانتي واش داك وهو مازالو طايش؟ قلت لها دوكا ما عندي ما ندير. قالت لي شحال راكي retard؟ قلت لها شهرين، دوكا راني شهرين. عيطت لمحمد الامين قالت له ارواح دركا في الحين. محمد الامين يا ربي 20 دقيقة كان تما، كي شافني ولا يتوغ قال لها واش راهي دير هادي حاشاكم هاد الرخيصة هنايا خرجي منا. قالت له اسكت ريح، وجبدت له المصحف وحطاته. قلت له حط يدك على المصحف واحلف باللي ماشي انت هو الاول اللي توشيتها في حياتك. سكت، جا يحلف ومن بعد سكت. قال لها واش يضمن لي باللي ال bébé اللي راهو في كرشها مني غير انا؟ c'est vrai كنت انا الاول في حياتها. قلت له ما عندك ما دير، توكل على ربي ونهضروا مع خالتنا ما عندوش يماه، ونروحو نخطبوها ونديروا العرس خفيف ظريف. وقالت لي انت يا هضري مع يماك وحكي لها واش كاين باش ما يكثروش علينا الشروط. انا رجعت للدار نجر في كرعيه بالسيف باش وصلت، ما جيت نلحق للدار حتى قريب هبلت. وانا يا ربي وش وصلني لهذا الشيء، يا ربي سلكني من هذه المصيبة اللي راني فيها. والحق الليل ويما بدات في العياط تاعها كيما موالف، ما قدرتش نصارحها، ما قدرتش نحكي لها. الكلمة اللي قلتها لها برك، ماما راني نعرف واحد وماذا بيكم ما تكتروش الشروط وما تصعبوهاش عليه. وانا كنت مازال ما قفلتش 18. كي جاو يخطبوه بابا ما حبش، قال لهم الطفلة مازالت صغيرة. كي معايا ومعاه قال لهم والو مازالت صغيرة. محمد الامين جاتو على قلبه، خرج وعيني هكذا فيا، معناتها الحمد لله اللي باباك ما قبلش. انا رحت لواحد صاحب بابا، ناس ملاح ويعرفنا ملي كنا صغار، حكيت له كلش وقلت له قنع بابا باش يقبلو. ورجعت رحت عند اخت محمد الامين وقلت لها يا اختي حقك عليا، وليت كي ديك الكلبة نحلل. قلت لها روحوا هاد المرة وبابا يقبل ان شاء الله. قالت لي لو كان حكيتي ليماك هي اللي تقنعو. قلت لها ما قدرتش نحكي ليما، يما تقطعني وتشرمطني وترميني من البالكون من neuvième étage ترميني. ما عليناش، عاودوا ولاو الخميس اللي بعدو عاودوا جاو. بابا قال لهم واقيل ما تفهموش، ادو اختها الكبيرة راهي كاينه وحده عندي في عمرها 22 سنة. قالت له هادي اختو، لا لا احنا نحوسو على هادي، عجبتنا هادي. وجا لينا صاحب بابا، الحق ليهم هما يتقهواو. دخل من الباب، عيط البابا عند الباب، قال له لازم تقبل. معيا فيه، معيا كي يهضر معاه، قال له قلت لك لازم تقبل، كاينه حاجة كبيرة ما راناش حابين نقولوها لك. بابا قال له قول لي واش كاين. قال له اقبل وخليها على الله. وقعدت في هكذاك. بابا قال لهم واش نقول لكم، الله يربح ان شاء الله، والحاجة اللي نطلبها ما تديهاش حتى تقفل 18 عندي. خت محمد الامين هضرت قالت له والو، الشهر الجاي ان شاء الله نجو ندوها، نفتحوا ونديروا كامل الواجب ونجو ندوها. كما كان الحال بابا نصدم ما لقى ما يهدر، حتى قنعوا هذا صاحبه وقال له معليش ولادنا يتزوجوا وراهم قدام عينينا، وما تخممش تقفل l'âge وهي عندهم ونروحوا نعقدوا لها بالشان والهمه. والحمد لله جاز العرس على سهول وما كثرتش، درت غير حاجة خفيفة برك، زوج تصديرات برك ديتهم معايا، وبنات عمي الله يخلف عليهم وقفوا معايا وداروا لي شوية جهاز. وهذاك الذهب اللي جابوه لي كامل plaqué or، غير قدام فاميلتي قلنا ذهب. المهم الحالة ما تبانش. اتزوجت وداني عروسه، وفي الحق تاع ربي من نهار العرس حتى فوتنا العام نتاعنا الاول كامل وحنا الحمد لله بنا لي فوضاوي قدام اختو على شط البحر، دايرين فوضاوي، سكننا تما. وزادت بنتي الاولى على 7 شهور، زادت البنت الاولى وحصلناها في سبعية. الحمد لله واحد ما كشف علينا ستر، ربي سترنا. كما قلت لكم فات العام الاول وحنا الحمد لله كان يدخل ويخرج يضحك معايا، يراضيني بالشي اللي يقدر عليه، وانا ما كنتش نتشرط ولا نتقلش، نبوسلو في راسو وفي يديه صباح وعشية. زادت بنتنا وحنا فرحانين بها والحمد لله. من بعد واحد النهار جا ليا راجلي قال لي بايا لازم ندير ديبلوم تاع taxieur، الخدمة هذه ما خرجتش عليا، وري عندنا دوكا بنتنا والمسؤولية كبرت والشهريه ما راهيش تكفيني، راح ندخل doubleur مع صاحبي. صاحبه عنده taxieur، واحد يخدم في النهار وراجل يخدم في الليل. دار هذاك الدبلوم، قلت له انا توكل على ربي، وبدا يخدم مع صاحبه. كي يجي من الخدمة نتاعو يريح شوية، يرقد ساعتين ويرفد الطاكسي تاع صاحبه ويروح يخدم. الايامات الاولى كان يدخل على 10:30، 11 تاع الليل، يحط الطاكسي ويجيب هذيك la recette ويجي فرحان ويقسم مع صاحبه. كل يوم كانوا هكذاك يتلاقاو عند الباب، يلعبوا partie domino ويدخلوا. فات الشهر الاول، الشهر الزاوج، الحالة ولات تتبدل، ولا راجلي ما يجيش للدار حتى ل12، 1، ويحصلها يقول لي ما خدمتش اليوم، الخدمة راهي قليلة، قعدت ندور ندور ندور، البلاد راهي فارغة، الخدمة ما كاش، لازم ندخل la recette، عليها راني نبطا. قريب 6 شهور وحنا على ذيك الحالة. من بعد الحالة زادت تطورت. أنا داير لي تليفون حطبة برك، وهو عنده digital، تليفونه دار له ال mot de passe. كي نحب نجي نتفرج فيه، كي نسقسيه على ال mot de passe يقول لي حطي هذاك التليفون، ويحمر عينيه فيا، هذا تاع خدمة، عندي les clientes بزاف و les clients راهم يعيطوا لي فيه ويرسلوا لي messages ولا يرسلوا les positions تاوعهم، ما نحبكمش تخربوا لي في التليفون انتيا ولا بنتك. انا ما ديتهاش فيه، نية الله. ومن بعد ولا كي يدخل على 1 يرفد التليفون تاعو ويطلع directement ال chambre تاع السطح. ال chambre هذيك كانوا يجوا لينا la famille في الصيف، كي يجوا للبحر نخليوها لهم يكومبيو فيها. وانا بدا الشك يدخل لبالي، نطلع عنده في الليل نلقاه يكونيكتي، كي يشوفني يطفي تليفون ويغم راسو بهذيك ال couverture ويرقد. راجلي ولا ما يهبطش ليا لل chambre 15 يوم بالشهر باش يجي عندي يرقد معايا ويروح، يقعد ساعة ويعاود يطلع للسطح. أنا انخلعت وبدا الوسواس ياكلني، ولقيت روحي enceinte بال bébé deuxième. لهيت بالكرش تاعي وبدات la tension وبدات صحتي تروح، وما وليتش نعمر راسي به بزاف. نسقسيه نقول بالك صح، بالك الخدمة، بالك هادي. ومع اختو كانت ساكنة قدامنا، دايما تجي عندي تونسني تسهر معايا وتقول لي صبري عليه، الخدمة راهي عزيزة، راكي تعرفي راهي عنده المسؤولية تاع زوج دراري ماشي سهلة. وأنا على ديك الحالة، وزاد عندي ال bébé deuxième. واحد النهار جات ليا وحدة طبطبت في الباب، طبطبت fort، انخلعت أنا، عن بالي شكون هذا اللي راهو يكسر في الباب. حليت الباب، شكون انتيا؟ قالت لي أنا مرت محمد الأمين. يا لطيف، قلت راكي غلطة أختي، بالك ماشي هاد الدار. قالت لي محمد الأمين taxieur اللي يخدم agent sécurité، اللي حبس الخدمة ديالو، هذا هو ال numéro ديالو. خلعت، ورات لي تصاورهم مع بعض في ال chambre à coucher، ال pistache محطوط، الماكياج مطلص. انخلعت، فشلت، يا ربي وش ندير وشنو هذا؟ هدرت معاها حتى شبعت ورفدت روحها وراحت. دخل راجلي على 12 تاع الليل، قلت له la puce تاعك علاش بدلتها؟ قال لي تودر لي تليفون وبدلت التليفون وجبت la puce جديدة. قلت له ومرتك ما عطيتلهاش ال numéro؟ قال لي راهو عندك. قلت له لا لا، مرتك فاتحة اللي تسكن في الباطمة الفلانية. خزر فيا، طرطق عينيه وضربني بصفعة لصقني في الحيط. قال لي منين راكي تجيبي هاد الخبر؟ ما عندهم حتى معنى. قلت له مرتك راهي enceinte وراهي تحوس عليك، علاش توصلتنا لهاد الشي؟ علاش؟ واش كان خاصك؟ يا كنت دايرت لك في الدنيا دنيتين، يا كنت نغسل لك رجليك، يا كنت ما ترقدش حتى ندير لك المساج، واش كان خاصك؟ ياك طايعة ربي وطايعاتك، راضية بالقليل معاك، واش كان خاصك؟ علاش وصلتنا لهذا الشيء؟ قال لي كي عرفتي مالاني رايح نجيبها هنا، حنسكنها في السطح. قلت له غير هذه اللي ما تصراش. رفدت ولادي ورحت لدارنا، غضبت في دارنا 3 أشهر وهو يعيط بالتليفون، ساعة يجي يشوف ولادو يديهم، وأنا دايرة النيف وقاعدة في دار بابا. في هذوك 3 أشهر شبعت مرار مع يما وبابا، الزقا والمشاكل والماعن يتكسروا، ولادي ضايعين، les couches نحلل ما كاش اللي يجيبهم لي، نستنى غير هذيك بنت عمي، هذيك اللي دارت لي stage، هي اللي تعاوني وتجيب لي les couches والحليب وكامل. قالوا لي اطلقي منه مادام وصل لهذا الشيء، يعني راح توصلي معاه لحاجات كبار بزاف. بصح ما كانش كاين اللي عايش عيشتي مع يما وبابا، الزهر في الوالدين ما كاش. واحد النهار عيطت له قلت له روح دي ولادك، كي جاي يدي ولادو لقاني موجده كابتي، قلت له راني جاية معاكم. فرح، رجعني للدار وما كان والو. كي سقسيتو على مرتو هذيك واش صرا فيها، قال لي ياك طاح لها ال bébé ورميت عليها يمين الطلاق. قلت له راك sûr؟ قال لي راني متاكد، وعطاني تليفون تاعو ما فيه والو، نحى ال mot de passe وحاجه ما كان. حمدت ربي وسترتها في خاطري وسريتها في قلبي وسكت. فوتنا شهرين 3 4، قال لي راني حابة تزيدي لي bébé واحد اخر، راني حابة تعمري لي الدار ب les bébés بالولاد، بالك تزيد تجيني بنت واحدة اخرى. هو كان يحب البنات بزاف. ومعليش عاود رفدت الكرش وانا enceinte. الراجل تاني بدا يتبدل، بدا يرفد الكوفيرطا ويطلع لل chambre تاع السطح. وليت نروح عنده، كي يدي تليفونه يطلع نروح نريح معاه، ولا يدي رونجا مني نهار يومين 3، من بعد ولا ما يجيش للدار حتى للوحدة، ودايما يدير لي السبه راني خدام في الطاكسي. من بعد حللته وقلت له شري لي تليفون digital، قال لي تلف لك الراي ومنا. قلت له لا لا نتعلم به وكاش ما نعلم ولادي. وكما كان الحال جاب لي تليفون، وليت لاهية انا بالتليفون وفرحانه في داري. والراجل بدا يتبدل، ولادي بداو يكبروا، وليت كي نهدر يعايرني، الى كاش ما زيرت معاه في الهضرة يبزق عليا حاشاكم، ولا يعايرني بلعي فمك يلي سترتك، حمدي ربي اللي لميتك، parce que خلاص عرف باللي دارنا ما يرفدونيش وما عنديش وين نروح. قعدت صرتها في خاطري ونكبر في ولادي معاه ونحتسب، وليت نصوم الاثنين والخميس ونقول دوك يتبدل. الحالة زادت تطورت، ولا يضربني حتى عمري تخرج بالضرب. نرفد روحي ونهرب عند جارتي. جارتي هادي كان يجيها خوها، خوها في عمره غير 23 سنة. كنت نغيضو بزاف، كي ندخل نبكي يطيحوا عليا كامل يعنقوني، يقولوا لي شتكي بيه ديري certificat، وانا غير خايفة وحشمانة. حتى لهذا النهار خزر فيا هذا وليد خو صاحبتي هذا اللي في عمره 23 سنة، قال لي طلقيه وحنا نوقفوا معاك. استنيت لواحد النهار دخل من الباب زعفان على جال la pièce تاع الطاكسي، وانا خاطيني وكنت عيانه وغاسله حاشاكم الفراش تاع البول، وما عنديش صوالح في الدار، وانا القش ما عنديش، ما نعرفوش. جا قال لي، قلت له انا واش دخلني، هذا رايك وانت اللي خيرت هذه الخدمة، هذا هو اللي يدخل شريك. شوفوا، ورفد واحد الحديدة وضربني على رجلي، رجلي تلوى تلوى نقسم على زوج. عيط عيط عيط، جاو ليا كامل الجيران وجابوا لي l'ambulance وداوني للسبيطار، ودرت opération على رجلي، ومن هذيك ما زاد شافني. قعدت في دارنا متمرمده 4 شهور، ولادي عند باباهم يجيبهم لي خطره في 15 يوم 20 يوم نشوفهم ويعاود يديهم، وانا دايرة هذاك ال plâtre والحدايد. وفي دار بابا درت avocat، وشفت ناس الخير عاونوني ودرت له الخلع، ومن بعد عطاوني الحضانة ليا. ما حبش يعطيني ولادي، ما حبش يسيني على الطلاق. كي لحقاتو الورقة نصدم، parce que ما حبش طلاق بالتراضي، عليها درت الخلع. ومن بعد دارنا كتروا عليا بزاف، واللي راجلك ولادك ما نسحقوهمش، ما تجيبيهم لناش، parce que كان كي يجيبهم لي خليهم عندي 5 ايام 6 ايام، دارنا يكرهوا مني ومن ولادي. رفدت روحي ورحت عند وحدة ساكنة في فوضاوي بعيد، سكنت عندها ونعطيها مبلغ رمزي، وبديت نخلي ولادي عندها ونروح نخدم. ودارت الايام وجا هذاك وليد صاحبتي، استغفر الله يا ربي، خوها، قال لي وش رايك، راني حاب، عجبتيني وراني حاب نفتح معاك بتخبي على دارنا. الطفل صغير ماشي متزوج. فهمته باللي المجتمع ما يرحمش، وانا كما راك تشوف انا هجاله وعندي 3 تاع الاولاد. قال لي ديري فيا confiance. قبلت به وانا بعيدة على دارنا. عيطت لواحد من عمومي وواحد ولد عمي تاني، داروا لي الفاتحة معاه برك وتزوجت معاه. شوفوا يا خواتاتي، نقسم لكم بالله غير لهنا والخير اللي راني فيهم مع هذا ما يتعوضوش، بكنوز الدنيا ما نشريهمش. يلعب مع ولادي، ما يرقدش حتى يسلم عليهم كامل، يقريهم معايا، يداويهم، يوقف معايا في الصغيرة والكبيرة. C'est vrai كسبت راجل من الجنة ربي عطاه لي. رانا عايشين في 3 سنين تاع زواج، بصح يما وبابا عاداوني. وهذاك راجلي الاول اللي درت له الخلع بابات ولادي سمع بيا باللي فتحت مع هذا خو جارتنا، دار فيا الشوايع وقال لهم كانت خادعتني، ولا يحوس يدير بيا قضية تاع خيانة زوجية قبل الطلاق. وهذا الشيء ما كاش كامل منه، معايا كي يدير لي تبهدل ما قدر يوصل لي لوالو. من بعد ولا يجي ليا قدام داري مع هذا راجلي، ولا يدير لي chantage. حكموا هذا راجلي اللي قالوا عليه صغير في العقل، ولا يقول له ارواح نفهمك، تبهديل اللي راك دير فيه ماشي ليها، هي راهي متجلببه ومنقبه وما كاش اللي يعرفها. تبهديل راك دير فيه لولادك، الا راك حاب تدي ولادك نتفاهموا معاها وتدي ولادك، ما كاش مشكل. الا راك حاب تقعد في عقليتك تبهديل راك دير فيه غير لولادك، صغير وعنده العقل. بابات ولادي معيا يدور يطلع يهبط، ما يقدرش يدير المسؤولية يرفدها وحده تاع 3 دراري. اداهم خطرة قعدوا عنده 10 أيام، جابهم لي كامل مرضى، وخطرات يديهم سمانة ومن بعد يجيبهم لي حاشاكم موسخين معمرين بالقمل. هذه هي حكايتي وهذه هي معاناتي. على بالكم سبابي وشنو؟ سبابي يما اللي ما عنديش فيها الزهر، ملي كنت صغيرة حرمتني من الحنانة، ما تحكيش معايا، ما تهدرش معايا، ما تديش وتجيب معايا في الهدرة، ما تفهمنيش، ما توعينيش، عليها طحت في المحظور. وكي تزوجت ومسترت كانت قاسية عليا بزاف، كنت كل ما نروح نضيف في دار بابا تعايرني، كل ما نروح نغضب عندها تبهدلني، تشردني من عقلي. الحمد لله يا ربي، بعد المعاناة اللي عانيتها في حياتي ربي طيحني في هذا الإنسان. ما راهوش يحاسبني على الشيء اللي من قبل، ما راهوش يعايرني بالشيء اللي صرا مع راجلي الأول. راني متزوجة معاه في 3 سنين تاع زواج، قلت له ما رانيش قادرة نولد دوكا، إلا ولدت معاك لازم نعقدو، وراني خايفة ينحيلي ولادي، خلي حتى نبردو الحالة مليح مليح ونضمن بلي ما ينحيليش ولادي ومن بعد نولدو، انت بروحك ما زلت صغير. وانا بحكم تزوجت صغيرة راني عاد في 32 سنة. راهو فرحان بيا وفرحان بولادي، راحمني وراحم لي وليداتي، يدير ما إبي باش يكسيهم في العيد في 3 وهما ماشي ولادو. هو مازال صغير جاي للدنيا، يخدم الليل مع النهار ويدخل من الباب تعبان ويطيح فيه الأرض ويقول لهم اجروا عندي توحشتكم. الحمد لله اللي ربي رحمني به. خيرك يا راجلي ما ننساهش، نحطك تاج فوق راسي ونجري بك. بقاو على خير.